بصح كبسوا الشيرات، والله لا c'est un très bon plan. هذا live ماشي تاع 100 شيرات، طلعوا لنا ال live. هيا ديروا لنا تكبيس max، تكبيس البنات، max de partage، تكبيس و partage، تكبيس و partage. طلعوا لنا ال live. قلت لكم live اليوم ولا في الاحلام، live اليوم روعه البنات. يلا تكبيس، كبسوا طلعوا لنا ال live. يلا كان 500 قبيلة قريب 600. هاني شو كيعاود connexion ال connexion. ممكن القفطان همه وحبيبه يدير 880 هاد le caftan. راه يبان غاية يسموها عايشه. راه يبان غاية عندها عايشه. هيا روحوا بسم الله. Alors البنات نعاودو نرجعوا لكم problème de connexion. Vraiment هذا ال live يستاهل باش يطلع ويوصل، لانه رايحين تشوفوا موديلات وين غادي تسمعوا الاسعار على المباشر. ال live تقطع لي البنات. غادي كاين حبيبه taille كبيرة سليمة، انا مدينها la taille M. غادي نعاود نقول لكم الاسعار البنات، غادي نعاود نقول لكم السعر. سعر هذا الموديل دار فقط وفقط ب 850,000، يعني تلبسي قفطان همي، تلبسي قفطان classe، تلبسي قفطان فصالته تهبل ب 850,000، 880,000، 880,000. عاودي la vidéo باش تخرج. Alors البنات كيما قلت لكم تلبسوا قفطان همي، قفطان classe، قفطان فصالته ولا اروع، سعره 880 فقط، سعره 880,000 البنات. هذا القفطان راه مخدوم à la main، كل شيء حر في حر، سعره ما غاديش تلقاو في بلاصة واحدة اخرى بهذا السعر 880. Alors رانا متواجدين، رانا في بوتيك هاله، رانا في وهران، رانا في شوبو، في البوفار تاع شوبو معروف، à côté de pharmacie مغراوي. لا ما عرفتوش حكموا تليفون، ديروا Google Maps، كتبوا بوتيك هاله شوفوا يجيبكم حتى المحل. Livraison disponible في 58 ولاية والدفع مسبق عبر CCP. هذا الموديل يلبس les tailles من M حتى double XL. ال M تاعه تلبس ال 44 من الشيرات les grandes tailles اللي كيما نقولوا معمره، ما تخممش غادي تدي une très belle pièce بسعر جد مناسب من بوتيك هاله. Alors شوفوا الوان هذا الموديل، فيه des très belles couleurs شيرات، فيه des très belles couleurs وراها عندكم. Vous avez le choix البنات، vous avez le choix، تلبسوا قفطان شباب ب des couleurs شابين، vous avez le choix. Alors شوفوا les couleurs اللي فيه، نعاودو نذكروا بالسعر. هذا الموديل دار 880,000، يلبس les tailles من M الى double XL. ال M تاعه تلبس ال 44، بمعنى ال grande taille غادي تلقى الموديل تاعها الشباب اللي يفرحها واللي يعجبها واللي يعمر لها عينها بالسعر. شوفوا البنات التعمار كي داير، كلشي حر في حر، كريستال تاعه حر في حر، والسعر في متناول الجميع. Alors البنات وين رانا متواجدين؟ في بوتيك هاله في وهران، بولفار شوبو، à côté de pharmacie مغراوي. مرحبا بالجميع. تكبيس و partage، لما تفرجوا فيها في الانستا نقول لكم بارطاجوا، غادي تسمعوا الاسعار على المباشر، وغادي نقول لكم المحل وين متواجد، وغادي نوري لكم les modèles اللي كاينين. يلا البنات تكبيس تكبيس، ها تكبيس الشيره، تكبيس الله يخليكم. Vraiment هذا ال live يستاهل باش يوصل الى ابعد حدود. تكبيس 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 880 حبيبه. نحبسها من عمق الله. كي غاية كي غاية سليمة سحفيني راسك، انا راه طالعه عندي. Je préfère نحبسه ونعاود نقلعه باش يقلع شباب. واه معليش معليش، بال connexion علامة ونقلعوا حاجة جديدة. كي انستا كي تيك توك زوج راهم غالي. مرتاحة تجيبه مني وتعب تجيبيه. هيا يلا تكبيس تكبيس، نروح نبدل photo photo. سيبي لي شوية باش يبان لك ال stock. Alors نزيدو نشوفو موديل اخر ونرجعو ليكم. هيا اللي فيتك بيس ال live راه يروح. Suivez max de partage. كاين حبيبه قطيفة تاع النمري، ديري suivez la page كي نولي ندير les lives نوريهم لكم، parce que normalement اليوم مانيش دايرة معاها تاع النمري. Alors toujours معاكم بوتيك هاله شوبو، l'avenue تشوبو، حدا la pharmacie مغراوي في الدخلة. كي تجي جاية مع ابا بروميي مع جلسه تدخلي tout droit، كاين la pharmacie مغراوي على التروطوار اليسار، حنا juste à côté ليه. بوتيك هاله عندنا في التيك توك، في الانستا، وفي الواتساب. مرحبا بكم كاع اللي يبغي يدير la livraison مرحبا به. 58 كيلو 39 صح. وانا كبرت على المشي. Alors نواصلوا دائما مع الموديلات، ونواصلوا دائما مع la classe، ونواصلوا دائما مع البدعية الروعة، ونواصلوا دائما مع ال bon plan. كي نقولوا bon plan c'est-à-dire boutique هاله. علاش؟ Puisque غادي تسمعوا اسعار في متناول الجميع وموديلات ولا اروع. وين بوتيك هاله؟ المتواجد بوهران في شوبو، في البولفوار تاع شوبو، à côté de pharmacie مغراوي. Alors شوفوا البنات هاد الموديل، شوفوا كي داير، يلبس من الى من M حتى double XL. سمعوا، من M حتى double XL. راني لابسه ال M، معناتها هذا الموديل يلبس ال grande taille. ال M تاعه تلبس ال 44. الا كنتي grande taille ال modèle يجيك. يلبس من M حتى double XL. السعر تاعه 450. يا هضره بدعية كيما هذه اختي ب 450 mille. بدعية كيما هذه يا مدام ب 450. العرايس اللي راهم يجهزوا، قلت لكم بلي بوتيك ايا، بوتيك هاله، بوتيك هاله un bon plan. قطعيها قطعيها وعاودي. لا نقطعوها غير واه معليش انايا نزيد فيديو. قلت لكم بلي بوتيك هاله bon plan باش تجهزوا باش تشروا بدعية شابه بسعر جد مناسب. هذا الموديل دار 450 mille يا البنات، هذا الموديل دار 450 الف. شوفوا les couleurs تاعه، هادو في الكمال باقي رانا معلقينهم الفوق، كاين الغوج راه الفوق. Alors شوفوا البنات les couleurs تاعهم، يلبسوا les tailles من الى، يلبسوا من M حتى double XL. ال M تاعهم تلبس taille 44، معناتها هذا الموديل وافي. سعر هذا الموديل دار ب 450 الف، دار هذا الموديل 450 mille. Alors البنات الله يخليكم تكبيس تكبيس تكبيس، هذا ال live يستحق انه يوصل لاكبر شريحة من الناس، خاصة اللي ما عندهمش. يلا البنات تكبيس، مرحبا بكم، خاصة اللي ما عندهاش باش تجهز البنات من بوتيك هاله تقدر تجهز. كاين التوصيل 58 ولاية بالاورو. شحال؟ قولي لها صرف اختي بالاورو. صرف صرف قد ما تشري حلوة شوكولا. تليفوني راه طايح ما تزيدينيش. شحال بالاورو اختي؟ غير صرف. كاين في ال noir حبيبه في هذا الموديل لا ما فيهش، فيه الغوج. قالت لك ما شاء الله كان شي اللي تبيعو بمليون. يا 450. الله يفتح عليهم، راني نقول لكم غادي يكسر الدنيا. عاونونا بالتكبيس، عاونونا بالتكبيس حبيبتي. غير قولي وين راكي غاية جي غادي نعاود الموديل الاول double XL في حبيبه. يلا تكبيس 18 اورو، 18 اورو، 18 اورو. معليش يا غير 20 اورو، وين نجيب لها 12 اورو؟ 10 اورو قال لك دي. لا ماشي 10 اورو، 450. 450 10 euros c'est normalement 250. ونزيدو 10 euros، même pas 10 اورو، نقولوا 8 euros، ça veut dire 18. 18 اورو هكا les environs de ça. كيفاش نتواصلوا؟ تتواصلوا معها عبر الصفحة تاعها اللي هي بوتيك هاله بالواتساب. في الواتساب، رقم الواتساب مليهم صوري كي حافظاته راني دايرته في la page عندي، يدخلوا يلقوه. كي تيك توك. دوك من بعد نعطيك épinglé تما. غير قربي لي سليمة برك شوية. كاع لا خد تصويره خرجت بعيدة معليش، من بعد نزوموها. شوفوا البنات، الحاجة اللي كنت بنقولها ونسيت، واه ليكم تتفرجوا فيا في التيك توك غادي تلقوا live enregistré، غادي تلقوا live enregistré sur Insta ياكو. هذاك ال live sur Insta غادي تلقوني مطاقيت لكم la page تاعها بوتيك هاله، دخلوا عندها sur Insta وديروا لكم الانستا. جاوبي نجاوب في الانستا شوية صاي. تاع الواتساب هو اللي كنت ريا. انا مغربية عايشه في فرنسا، شحال بالاورو؟ 18 اورو حبيبتي، ومرحبا بكم، مرحبا بالناس المغرب. 18 اورو. نحلو حبيبه من 10 تاع الصباح حتى 7:30 تاع العشية. فيه les tailles شيرات، قلت لكم راني لابسه taille M، تبعوني وسمعوني باش ما نقعدش نعاود في الهضرة. راني لابسه taille M، معناتها ال M تاعها تلبس ال 44، تلبس حنا كيما قال لك المراة الجزائرية forte de taille، هذه هي ال M تاعنا تلبس ال 44. هي شوية تكبيس الحباب طلعنا صاي، درنا الفيديو تاعنا. درتينا نشوفوا ركزي على الفيديو تاع الهضرة. لا ما درناش فيديو، ما بالهضره درنا. هيا صاي ديري فيديو خفيف. صاي درنا صاي ندير سا. راهي رايحة تبدل لك les modèles حبيبه، راهي راكي شوفي كل وقت شعرها طويل مسكينه، رايحة تجري وتجي تجري. قد اختي اللي راكي لابستها، اللي راهي لابستها 450 mille حبيبه. Alors ديرونا max de partage ال live راه يهود لي برك، طلعوا لي ال live تكبيس partage لل live. اش من بلاصة؟ ماشي فرنسا حبيبه، وهران طريق الهوزن في شوبو ma belle، مرحبا بيك. Alors وين بلاصة؟ شوبو التوصيل بالعباس كاين حبيبه، عندنا زوج شركات تاع توصيل نخدموا معاهم. الموديل الاول وراه الاخر يطلع لي شحال فوتو من الموديل هذا وين جيت فوتنا واحد الربعه ولا حبيبه. دوك تلقيها enregistré live، دوك تلقيها enregistré. ربي طاي عندك الدعوة راهي بعيدة اختي. Alors البنات شوفوا هذا ال troisième modèle شحال شباب. هيا تكفي سكبي سكبي سكبي، live قوة اليوم، live قوة اليوم. كي تشوفوني نهضر بزاف عرفوا باللي الحياة زينة وتعرفوني بلي ما صدقوش في حيطيه. يلا شيرات يلا يلا تكبيس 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 و partage. Alors شوفوا le troisième modèle. كيما تعرفوني ما نبغيش نحزم، ها الحزامه تجي chargée و chargée ب les strass. شوفوا التعمار تاعه، نقول لك الحق ديري la vidéo simple le temps كي نقدم تصاور بعد كمل. سمحونا الشيرات، هاي نورو les couleurs تاعه. هاي طالع علامة. شحال هذا حبيبه؟ Normalement شحال؟ 580 580 موديل ديامونتينا 580. يكمل الاداء ونهضروا. شفتيني متشحطه قولي لي حبسي. يا ربي الشيرات، انا عميا وتيفسه والعين راحوا وكلشي راح. واش تيقولوا لك على هو اللي طلع وليت باش نوبيري وباش هذه واحدة من الاسباب اللي خلتني نولي اخرى دار الشر. راني تطلقوني في الظلمة ولي تفتف. هيا بسم الله. Alors شوفوا الوان هذا الموديل. ال live راه طالع علامة علامه. يا ودي عندهم page تاع فيسبوك شيرات، راه الاذان مش بين نهضر في الاذان. عندها page تاع فيسبوك سموها بوتيك هاله. وكاين بوتيك تاني في هالة. فيسبوك، في التيك توك. تيك توك شوالا؟ بوتيك هاله شوبو. بوتيك هاله شوبو. ولا 31، بوتيك هاله، بوتيك هاله 31. هذا الموديل حبيبه يدير 580 تاع diamantina. بشحال هذا؟ شحال؟ 580. 580. قلت لكم غادي تسمعوا الاسعار. كاين توصيل عندنا هبال. حبيبه. هبال. برك اتصال بالواتساب هما يقولوا لك. صحاب اسبانيا وفرنسا قال لك التفصيل. هاو كاين ديال التصوير، ما نعرفش، يقولوا لي. الجملة باش توصلي. لا، غير يقولوا لي كيفاه وانا ندير لهم التوصيل، ما كاينش كاع مشكل، ماذا بيا كاع. شحال هذه؟ نحضر. 580. شيرت نقرا ادني يكمل باش نهضر à l'aise. كاين حبيبه توصيل المعسكر، كاين 58 ولاية حبيبه. شوفي هذه الماركه، تحكميها عليا صح وتحكميها عليا. هذه كي كنا في الحانوت تاع طريق السيس تاع اللي يجي خارج يقول لك هذه راهي تقول لنا مالكم. مالكم ولا؟ حبيبه شوبو، نعم. واش انتم من المغرب؟ لا حبيبه، من الجزائر، من وهران. double XL فيها حبيبه. اسمها جزائرية. لا حبيبه، عندي حبابي من المغرب، ناس كازا، ناس يا رب. الرباط. بسم الله، نكملوا. alors البنات، نعاود نقول لكم فيديو، نهضر فيديو نهدري. هدري هدري. واو. ارجي فيديو ولا فيديو. نعاود نقول لكم البنات، اللي ما سمعش le prix تاع هذا الموديل، هذا الموديل دار 580 الف، دار 580 mille فقط من بوتيك هذا المتواجد بوهران شوبو، رانا عند l'avenue à côté de pharmacie مغراوي. livraison disponible في 58 ولاية والدفع عند الاستلام. هذا الموديل البنات يلبس les tailles من M حتى double XL، وال M تاعه تلبس ال 44، معناتها ال grande taille. هذا الخطرة راه عندهم la chance باش يلبسوا حاجه. تلقى ال numéro تاع الواتساب، ال numéro تاع الواتساب، دير capture d'écran وترسل قولها كاع على livraison، كلشي كاين. كاين حبيبه les grandes كاين. حبيبه، نعم، يا ما خايتي كيف انا قلت لكم ما خايتي. والله خيتك، انا تكسبي والله خيتك في les modèles. alors oui. هي شوية تكبيس، شوية تكبيس. تكبيس لا شيرات، انا نكره الحزامه، جبت لكم جاه ربي، جبت لكم جاه ربي. bon، شوفوا البنات معنا فيديو فيديو. شوفوا معنا البنات هذا الموديل، شوفوا. 850 mille. bon، شوفوا الحزام تاعه، تبغوا تحزموا، تبغوا تخلوه بلا حزام. انا personnellement ما نبغيش الحزامه، بقات عليكم نتوما اش تبغوا. هذا الموديل يلبس les tailles من الى من M حتى بوار تاع شوبو à côté de pharmacie مغراوي. مرحبا بالجميع. هذا الموديل نشوفوا الوانه. راه ال vert، شوفي كاين grenat vert. هذا السعر تاعه 850 حبيبه. شيرا، ديروا capture على اي لون يعجبكم، ديروا capture على اي لون. اروحي حبيبتي منا الاخت الكريمه. alors نعاودوا البنات، اعيد واكرر البنات، هذا الموديل يلبس les tailles من M حتى double XL، ال M تاعه تلبس 44، معناتها هذا يلبس من 44 حتى ل 60. voilà البنات، من بوتيك هلا متواجد في وهران شوبو، وين في شوبو à côté de pharmacie مغراوي. مرحبا بكم. livraison disponible في 58 ولاية والدفع عند الاستلام، معناتها تتاكدوا من جوده المنتوج وعاد باش تخلصوا. كما قلت لكم انا نبغي la pièce نلبسها بلا حزامه، شوفوا بلا حزامه حاجة كاع واحدة اخرى. صاي فيديو ساك تصويره، الله يسخر. ديري ماشي تشوفي دوري فيه. يلا البنات تكبيس تكبيس تكبيس، مازال راه عندنا موديلات قوة. تكبيس ديرونا suivez la page، suivez la page. تكبيس شيرة تكبيس. فيه ال noir حبيبه واه. الصوت راحة حوجه له، الصوت راه يروح ربي. راني نقرا في ال commentaire كاين الصوت. كاين الصوت؟ كاين. كيسموه محل تعيشي بوتيك هاله، بوتيك هاله الغني عن التعريف. حبيبه هذا ماشي قفطان مروكي، هذا تاعنا تاع الجزائر، création تاعنا. مرحبا كاع باللي جا عندنا. تكبيس كبسي وراها. هيا ديرنا شوية تكبيس، طلعونا ال live. عايشه شحال راهم الملايات؟ كبسي انت ثاني كتكبسي، كتكبسي هيا كبسي كبسو كبسو. الملايات كاين حبيبه، كاين من 1 مليون 650 950، كاين كاع les prix. عندها شوفي انا تاعي ما تبينش، راني دايرة لما ها؟ لا alors البنات باش لا حبيبه عندنا من 950 600 وطلع حتى مليون و650 هما الملايات تاع دبي بها بخمارها بكل شيء. باش تعرفوا البنات بلي الموديل عندهم وافي ولباش. راني لابسه الان ايوا باش جيتكم في معليش جات غاية كي الموديل كبير عليا. جيتكم البنات في النقطة عندكم. انا راني لابسه ال L normalement حنا اللي نعرفوها هي 42، اما لا انا راني لابسه ال L وشوفوا كي وافيه. ال L تاعها تلبس 46 حتى ل 48 لباس. قلت لكم هذا الموديل vrai لباس ويلبس grande taille. alors سعر هذا الموديل دار مازال ما درناش هذا، دخلنا جديد. هذا جديد، هذا arrivage جديد، arrivage جديد. هيا من بعد نديري لها ال prix. واه انا نعطيك ديريه في la page بال prix. ça y est هذا من بعد نعاودو نديرو له ال prix تاعه في la page. البنات اللي راهم يتفرجوا فيا sur تيك توك نقول لكم راني في بوتيك هاله، رانا في وهران، رانا في شوبو، رانا في ال boulevard à côté de pharmacie مغراوي. ما عرفتوش الشيرات كتبوا في جوجل ماب، كتبوا بوتيك هاله شوبو يحطكم عند المحل. نجيك منا باش تصوري. صاي فيديو حاجة لا درنا فيديو لا واه دريت فيه واه درنا فيديو صح. هيا لي في طلعونا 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 live، انفيتونا حبابكم. شحال الطول تاعها طويل حبيبه، ان يوصل حتى اللي تلبس 1 متر 75 ويوصلها، وهي راهي لابسه les talons هاد des grands talons راه لبستهم. هيا ديروا لها تكبيس، ال live عندي راهي هو التكبيس تكبيس. اللي كانت لابسه الازرق شحال والله ماني عارفه وين الازرق تاع 450. هذا السوم تاعه normalement مازال ما درناهاش، دوك من بعد نعاود نحطها في la page، دوك نديرها، دوك نبارطاجي لكم كل واحد وحده بالصورة والشعال يدير. واللي تبغي la livraison ترسل لنا في الواتساب، دوك تلقى ال numéro التليفون تاعنا في la page. التليفون تاعنا 06 97 39 05 30. طيب جريتي غاية. الو بسم الله ما شاء الله. شوفوا شيرات موديلات، والله ماشي زعما راني نهضر ولا زعما publicité ولا، صدقوني بالله صدقوني بالله كي يكون produit شباب ويفرحوا بسعر شباب، parce que انا راني من الشريحة تاعكم، انا ثاني راني كيما قال لك زواليه كيفي كيفكم ومن الشريحة تاعكم. كي يكون un très beau plan. نقول لكم باللي هذه حاجة شابه، ديها بتغمض العين والسعر تاعها في متناول الجميع. هاروح شوفوا البنات، هذا الموديل يجي معمر ب les fleurs في les côtés، strass تاعه يبري، موديل بزاف البنات شباب بالحزام. كما راكم عارفين انا ما نحزمش، بصح نوريكم الموديل بالحزام وبلا حزام كيفاش، يعني يبقى لكم انتم الاختيار. سعر هذا الموديل دار 480 يا شيرات. 530. 530 هذا الموديل شيرات دار 530، ها 530 شيرات، نوريها لهم حتى يحسبوني نكذب. ها 530، سامحونا على الخطا، عاودي la vidéo. alors البنات، هذا الموديل تاع الورده، هذا اللي فيه les panneaux بالورده، هذا الموديل دار 530 الف. وين رانا متواجدين؟ رانا في بوتيك هاله في وهران، في شوبو، في ال boulevard à côté de pharmacie مغراوي. اللي livrer لكم في 58 ولاية هو الدفع عند الاستلام كما يبغي خاطركم. الموديل هذا يلبس les tailles من M حتى ل double XL، ال M حتى 3 XL، يلبس لا حتى 62. هذا الموديل ال M تاعه c'est-à-dire 44، كما راكم تشوفوا انا راني لابسه ال M، راني لابسه ال M، معناتها ال M 44، 42، 44. فالبنات profitez، ال grande taille راه كاينه حاجة شابه بسعر ولا في الاحلام. تكبيس البنات و partage، نزيدو لكم موديل واحد اخر نرجعو. هي ال partage اللي فيه partage، شوية تكبيس، طلعونا ال live شويه، هدايا شويه، ورود. تكبيس تكبيس. هيا تكبيس تكبيس تكبيس، ديرونا les j'aime، les j'adore. la voix راحت، c'est dommage، كان جايها الشباب. ها شيلا alors الحباب، la livraison disponible 58 ولايه. مرحبا بكم عندنا في la boutique تاعنا شوبو، l'avenue تشوبو. فيه اختي les couleurs، فيه بصح فيه les couleurs. من بعد نديرو live ونوريكم les couleurs. قيساش تبلعوا حبيبه؟ نبلعوا في هذا الوقت فيديو من بعد، OK. الفيديو جاية من بعيد. صح. alors البنات، شوفوا لنا هذا الموديل، شوفوا لنا la classe، شوفوا لنا هذا الموديل شحال شباب، ال plissé اللي راه داير حاله. هذا ال tissu imprimé كي راكم تشوفوا، قطيفة معمر بالحجره الحره، خدمة كاع à la main، بسعر 850 البنات، 850، 850 mille. موديل شباب كيما هذا و classe كيما هذا راه juste ب 850. وين؟ في بوتيك هاله، بولفار شوبو، à côté de pharmacie مغراوي، المحل اللي livrer لكم في 58 ولاية والدفع عند الاستلام. يا درشيات، هذا الموديل كي داير. ثاني ناكد ونعاود ونهضر على les tailles باللي يلبس من M حتى ال double XL تاعه، وال M تاعه لباسه تلبس taille 42، 44، معناتها هذا يوصل الى غاية 62 في la taille. معناتها ال grande taille غادي تنجمي تلبسي موديل شباب بسعر يناسبك يا مدام، وموديل يفرح ويعمر العين. تبغي كاع من دروك توخري موديلك تاع العيد، غادي توخريه وما يديكش ندامه. موديل شباب و classe بسعر جد مناسب. البنات تكبيس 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 يا البنات، تكبيس يا البنات، تكبيس يا البنات. فيديو حاجة فيديو من بعد، دير photo photo ولا فيديو. ها وخريني من بعيد ومن بعد زومي باش تجيبوا معايا. J'espère que تخرج صحاب الشابين. J'espère. هذا اصلا مش التليفون يعني بالك. يا روحوا دروك العبايات مادامني واصله هنا. النيف النيف. لا لا عاوديها مشي زينة. نعاودو هذه تاني. عرفتي نيفيس كربع. خرجتي شابه. ايوا مكربع وزيد. طالع ها باش يبان الموديل. هاي العباءات وراهم. هما très bien. مادامني هنايا على الوقاف نوريكم العباءات. وين عايشه؟ الشايلان وراه. شايلان؟ الشايلان تاعها. الشايلان. ها نحطو فوق ملي كان la caisse الاولى. عند la caisse الاولى. هذه taille شحال؟ 56 normalement. لا لا لقيت. ها هي عطيتك 56. لا هذه 54. Parce que خايف فوقها. هذه 56 اللي عندها 56. هذا كات شيريت. عايشه حنبوك فوتي لها من فوق وديري هذيك قدام. خاطش الموديل كي يكون طايع على la taille نيشان يبان. هذه طيها 58. هذه شتيك صغيرة شوية. هذه فوتي لها هذه. لا يفرق. وخلي لها غير خرج باش ما تبانش. ماشي هذه. شحال هذه؟ دوك نقول لكم هذه شحال دير. 750 1,650,000 1,650,000 1,650,000. هذه عباءة دبي. شوفوا سترا تاعها كي داير. سترا تاعها يهضر عليها. وصدقوني ما تبانش في التليفون شابه حتى تشوفوها face à face. اللي راهم يتفرجوا فيا في التيك توك غادي كي نكمل نحط لكم la page نطاقيها لكم في فيديو، ولا ما قدرتوش روحوا دخلوا الانستغرام تاعي دوك تلقوني حاطه الانستا تاع صاحبه المحل. كبرتي لي كبر مقامك. هيا اختي حشرت روحي في قنتنا. Ça y est c'est bon. كنعاودو من مكاننا رجوع الى الاصل الفضيلة. طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live الحباب. تكبيس تكبيس تكبيس. الله اكبر. اواه اواه. هيا ديروا لنا تكبيس تكبيس تكبيس. شوفوا 58 كي تبان في الطول. راني لابسه هاد les talons. اي روح. Alors البنات هذا الموديل تاع العباءة. هاي تشوف هذا الموديل البنات تاع العباءة اللي بغات توخر العيد توخر من دروك وما تندمش. موديل بزاف شباب البنات. اللي متوفر بالشال تاعه. شوفوا لي même la qualité تاع الشال كي دايرة، يعني راه دايرتها لكم ب prix abordable par rapport la qualité، par rapport لجوده المنتج ولا العباءة. شوفوا لي داك ستراس كي داير، يعني موديل بزاف شباب. ال tissu تاعه فولار راكم تشوفوا فيه كي داير. متوفرة بالحزام، اللي تبغي تحزم واللي تبغي تلبس العباءة تاعها مطلوبه. انا وحده من الناس ما تبغيش الحزام في القش. دروك تبقى عندكم نتوما تبقى عند la cliente واش تبغي دير، تبغي تحزمها تبغي تطلقها. Voilà نعاودو نذكرو تلقوا هذا العباءة والسعر تاعها اكيد. هذا الموديل اللي لبس les tailles من 56 حتى 60 حتى ل 60، تلبس les tailles من M حتى double XL. Double XL تاعها كي نقولوا large عريضة البنات لباسه. انا راني لابسه taille 58، راني لابسه XL، انا راني لابسه ال XL البنات في هذه العباءة باش تجيني طويلة كما راكم تشوفوا. من بوتيك هاله المتواجد بوهران شوكو حدا pharmacie مغراوي. مرحبا بكم. نزيدو نورو لكم اللون الثاني، صوريها تشوف شنو. باش نضرب les strass. Les strass تبين في الفيديو. قلبهم في الفيديو. نروحوا لل deuxième modèle. شوية تكبيس الحباب، ال live هود هود عندي، حاولوا طلعوه فضلا. رانا نزيدو حبيبه، رانا نزيدو غير نصوروكم باش نعاودو نديروهم في les statuts. Merci ميار حبيبه pour la fleur، merci merci يا عمري يا عمري يا عمري. Un grand cœur. Prix هذا حبيبه دي 550. تكبيس تكبيس تاع دبي. بنت العز ميرسي. ما نكبسوش الله لا كبستك. ميرسي ربي يحفظكم. ديروا لنا suivi la page تكبيس، طلعوا لنا live merci وربي يحفظكم. فرحونا وريدات les diamants merci. ما عرفتش نقرا اسمك حبيبه. هيا بنت العز ميرسي بارك الله فيك. Alors دايما مع موديلات بوتيك هاله. شوفونا البنات هذا الموديل تاع العباءة، اللي بغات توخر عباءه العيد دروك من دروك، توخر حاجة classe، توخر حاجة شابه بسعر جد مناسب، parce que هذا الموديل معنا ما نقولوا فيه والسعر تاعه بزاف abordable. شوفوا لي الفولاغ تاعه كي داير، جوده جد عالية، الستراس تاعه يهضر على روحه. هذا الموديل دار 1,650,000. هذا الموديل دار 1,650,000 من بوتيك هاله متواجد بوهران بولفار شوكو à côté de pharmacie مغراوي. Livraison disponible في 58 ولاية والدفع عند الاستلام. مرحبا بكم. الموديل هذا يلبس les tailles من 54 الى غاية 60، معناتها يلبس من M حتى ال double XL. Voilà. Merci Ganis Louli, les fleurs. Merci, merci. Je vous adore. نفيت كعبر ما تضحكينيش. هي اني نقول لك اخفي. هاي c'est bon c'est bon. اي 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 تكبيس تكبيس الاحباب تكبيس. بنت العز ميرسي عمري merci merci ربي يحفظك. Vraiment راكي عطيتني ال courage كثرت vraiment merci. زيدونا وردات. دي ام ا والله ماني عارفه كيف نقرا اسمك بصح حجابك vraiment شباب ما شاء الله الزين. واحد اخرى ثاني عطاتني اسمها فاتني. بنت العز merci merci عمري merci pour les fleurs. حبيبه عندنا وين راكي بعيدة مرحبا بيك في la livraison. هاكي هاكي نعطيك ال Crocs نلبسهم. لا راكي شابه هاكا. شوفوا الشيرات عندكم talon قداه ولا تديري غادي وتعاود تمشي. هي على بالكم هي نقصت وريت لكم نلبس la taille M، هي راهي في la taille 40 ماشي 40. هي راهي ناقصه. شحال ال prix تاع الورده؟ ال prix تاع الورده 530 حبيبه. عندنا deux modèles. سمعوا هذا السعر، سمعوا هذا السعر. ميرسي سارة ساري merci merci beaucoup pour le cœur merci عمري. سمعوا لي هذا السعر. ايا كتروا لي خاطرش هذا السوم تاع vrai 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 شابه. عندو هذا السعر في ودنيكم تشوفوا. يا درا ال Hermès يلا يلا يلا. هذا الحباب هذا تاع vraiment اللي تهلوا فيا les fleurs وكاع بنت العز، الحبيبة مولات الحجاب ال gris ما شاء الله عليها. هذا سومته ميار، ميرسي عمري ميار. Hermès. بنت شيرات. العز، Hermès، Hermès هنا تكولات. البنات، اللي عنده يلبس، اللي ما عندهاش يلبس، اللي يقرا l'étudiante تلبس، اللي راها تجهز تلبس، اللي ما عندهاش وراها باغية دير les cadeaux تلبس، اللي باغي تلبس كاع حماتاتها وسلافاتها تلبس. هذا الموديل دار 180 الف، دار 180 mille فقط، 180 من بوتيك هذا متواجد بوهران شوبو، بولفار شوبو، à côté de pharmacie مغراوي. livraison disponible في 58 ولايه بالجمله، مش بالتجاره، الجمله. كاين الجمله. كاين الجمله، نسينا كاع الجمله. اللي راها باغية تخدم على روحها وراها باغية تسترزق، مرحبا بها. alors البنات، هذا الموديل دار 180 فقط، دار 180 mille. les couleurs تاعه؟ فيه كاع les couleurs وما كان له. هذا الموديل فيه كاع الالوان، كاع الالوان اللي يشوفوا فيه راسكم في هذا الموديل. les tailles يلبس من الى من M حتى ل double XL، و bien sûr ال M تاعه وافيه. voilà، مرحبا بكم، صوري. شوفي وتبعدي. طيب. يا هذا الحباب Hermès ب 180 mille. ايا ديروا max de partage، max de partage. اللي دخل عندنا جديد يدير لنا suivi la page، طلعوا لنا live. بنت العز ميرسي، مايار merci vraiment. كنت ندير في فيديو ما قدرتش نقول لك بلاصه. حبيبه جاية في البولفار تاع شوبو، l'avenue شوبو. مولات الخمار ال gris راني مسمياتك، عندك ضحكه ما شاء الله. بنت العز merci merci merci. جايين في شوبو، la page تاع شو تاعنا بوتيك هاله في الفيسبوك. شوبو رانا باينين عند la pharmacie مغراوي، احنا juste حداها. Google Maps boutique هاله يجيبك حتى لعندنا. ايا كثروا لي التكبيس، كثروا لي التكبيس. ميرسي سارة ساري pour les fleurs. وحده من ثلاثه. دخلي الويفي، يا تشري لي طونتينات يا ديري لي هنا نبدل هنايا. ندير لك تبدلي هنا. خيري فيها تو ثلاثه، تشري لي طونتينات نتمشى بها. تحية في التجربة بالك قطع. alors يا تشري لي طروتينات يا ديري لي وين نبدل غير هنا، يا ثالث حال الاحتمال الثالث. كنا انترنت ويفي. واه ويفي. سونار غاز روحوا دخلوا لي الويفي الاخر عندنا في الباش حبيبه واه. هاد la petite robe vidéo، هاد la petite robe، هاد la classe. bon انا من عشاق الموديل ال simple، يعني انا لو كان تخيروني بين ستخاس وبين هاد les modèles، انا نبغي هاد les modèles. تزيدي تزوقيه لها يا مدام بحزامه تاع المجدول. سمعي لي غير le prix، اكدي لي على le prix. سعر هذا الموديل 120000، 120000، 120000. القليل يلبس، اللي عنده يلبس، اللي ما عندهش يلبس. ديري cadeau لسلافاتك لحماتاتك juste ب 120000 من بوتيك هاله متواجد بوهران شوب à côté de pharmacie مغراوي. livraison disponible في 58 ولايه. الجماله مرحبا بكم، اللي راها باغية تسترزق مرحبا بها، اللي باغي تخدم على روحها وتبزنس مرحبا بها. سعر هذا الموديل دار 120 فقط وحصري في بوتيك هاله، مرحبا بكم. لا في التصويره بين ها وها، ها اختي، ها السطره زينه. روحي ديري لنا فيديو صافي. 120,000 شيرات، 120,000، 120,000. ايوا ال live تاع وحده وجيت نقرا معاها بو كيفاش نقصتي غير من عندي رايحة موليه. روحي عندي حبيبه هذا ال couloir وانت نقصتي نقصك. مرحبا بكم. كيفاش شوفي، نكوموندي؟ قالت لي كوموندي باش حبيبه نقصي. بالواتساب. قالت لي باش نقصي، خمي بزاف وما ترقديش الليل تنقصي. وروحي عند بوتيك هلا، روحي وروحي. وروحي منها قد بهذا الطريق تنقصي. انا نسمن زعاف ونقص زعاف، زعما كونك مهنيه. ما فيهاش les couleurs هذه؟ فيها les couleurs حبيبه، فيها les couleurs والطرز يتبدل. لا juste من بعد دوك ندير لكم live قيساش تبلعي في هذا الوقت حبيبه نبلعو. مرحبا بكم كاع، عندنا la livraison disponible. هاد البدعية 120 mille حبيبه. les couleurs تاع الورده دوك نوريهم لكم. شوفوا غير قعدوا معايا في ال live، كي تحبسي ال live باش ما نباش نوريكم les couleurs تاع الورده. فيها les tailles حبيبه، فيها من M حتى ال double XL. كاين التوصيل لبيتنا حبيبه، كاين la livraison. Merci حبيبه. بس انا ما فهمتش، راني نشوف في نفس الطفلة في ال live خلاف وبداية خلاف، جهلتوني. وحبيبه هذه توري les modèles حبيبه، كل مرة تلقاها في الاخر. بالعباس كاين اختي، جيبي جي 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 جي. ايوا اختي جاوبيني. واش نجاوبك حبيبه؟ تحطي في les photos فيسبوك؟ واه نحطهم في الفيسبوك حبيبه. مستغالي كاين la livraison. كيفاش نطلبوا؟ عن طريق الواتساب حبيبه. قال لك شوفي مش عارف. روح. هذا معليش لبسات خطر جاية. قال لك نوري كتبان صح، معليش ما فهمتش. بسم الله ما شاء الله. هادو راهم promotion 380. هادو راهم promotion. Alors البنات فيديو سمعوا لي، راكم تسمعوا les prix. ويا الحباب تكبيس تكبيس، طلعوا لي like تكبيس، وراهم الحباب وراهم الزين، ديروا لي تكبيس تكبيس تكبيس. هذا الموديل البنات راه en promo، السعر تاعه شحال كان؟ قاي شوفي دقيقة، انا سينياليوني. عاودي. لا غادي كاين واحد العفسة نديرها يروح ال signal. قولي لي خصني نحليني. صايفط تهضر صح، يعطيك un jeu d'échecs ديري. ايه ها هذاك signal؟ Signal. ما على باليش. ثاني داري. ديري signal. Merci les سينياليوني، كثروا لي les j'adore، كثروا لي les j'aime. و merci les signala. ما نقول لكم حاجة، ثلاثة ان شاء الله عندنا live مع سليمة. يا النسوة ماشي الارض تحت الارض، تعرفوني بلي انا كي نتنرفا، تعرفيني سليمة درتها خطره بلوكيت السوق، اثنين ثلاثة الجاية غادي تبلوكا، حاجة ما تكانش. سينيالو كملوها. تخافي لا دروك المتتبعين ولي سينيالو باش هلا خليهم يتبعوني سينيالو وانا ننقص. كاين حبيبه تاع 120 دوك انا من بعد ندير لكم فيها، دوك ندير لكم live نقول لكم كاع les couleurs اللي كاينين. المكان بوتيك هلا شوبو الحباب اللي وريشه العباءة 1,600,000 وعندنا تاع 950، وكاين اللي قل الموديل اللي قبل. وين المحل؟ المحل شوبو حبيبه. رقم الواتساب دوك نديرها لكم épinglé، دخلوا la page تلقوه. Voilà اللي في هذا الموديل الثاني راهو promotion دائما مع بوتيك هاله، بوتيك المفاجات، بوتيك اللي يخلي لكم الاسعار ارض البنات، بوتيك اللي تلبسي فيه حاجة classe، حاجة top، حاجة روعه بسعر جد مناسب. هذا الموديل راه 380,000 en promotion au lieu de 480، كان 480 دروك راه ب 380، راها منقصت لكم منه بنتي راها منقصت لكم منه 100,000. نعاودوا la vidéo. شوفوا الحباب برك في الواتساب راكم ترسلوا، غادي ترسلوا بصح انا نجاوبكم غدوه ان شاء الله قص 10 كاع تاع صحاب la livraison. ما تتقلقوش الحباب، راكم تعيطوا وتعاودوا، ما تتقلقوش، غدوه قص 10 نجاوبكم. هذه promis من عندي، كاع نفوت عليكم الحباب وكاع نجاوبكم وكاع نصور لكم. Vraiment je vous adore. كثروا لي les partages، بارطاجوا les lives تاع سليمة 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 عمري ونموت عليها وتعرفني قصة حب بيناتنا. Alors bon ماهيش عندي page تاع فيسبوك، تلقوني sur انستغرام سليمة بالمحتوى، انستغرام وتيك توك لي فيه وقارعونا live واليوتيوب مع سليمة بالمحتوى. C'est vrai صحاب اليوتيوب je vous adore. واك سليمة كي تحطنا في اليوتيوب ما شاء الله. الحانوت شوفوا حبيبه. Alors كثروا لنا التكبيس، كثروا لي التكبيس حباباتي. وين رحتوا؟ Alors les filles، هذا الموديل راه en promotion، سعر تاعه كان 4800 دينار جزائري اللي هي 480 mille، ورجع برك ب 380 فقط وفقط من بوتيك هاله، حصري في بوتيك هاله المتواجد بوهران شوبو، بولفار شوبو، à côté de pharmacie مغراوي. livraison disponible في 58 ولايه. البيع بالجمله، ناكد على الجمله، راكم تسمعوا البرومو، زيد الجملة ثاني متوفرة chez boutique هاله. تسترزقوا على رواحكم وتخدموا مع بوتيك هاله، كاع تاكلوا خبزه وكاع تلبسوا قش شباب مع بوتيك هاله، دائما جديد مع بوتيك هاله، دائما ال top. السعر نعاودوا نذكر بالسعر 380 mille فقط. هذا الموديل يلبس les tailles من الى M حتى 3 XL، معناتها يلبس حتى taille 62، يلبس حتى 62. les couleurs فيه. فيه شحال من couleur؟ هذا فيه شحال من couleur. نخليكم عند صاحبه المحل، هي اللي دبر راسها بعد تحط لكم les couleurs. bon، هذا الموديل غادي نوريكم. هذه الخطرة الجايه انا جاية تلبس. واحد الخطرة الجاية غادي نجيب claquettes ولا trottinette، انا جيب لي trottinette. كاين عند جانا، الله وبين كاين. صحيح. اي روحي فوتو، ها قربي سليمة خالتي، قربي. نختموا ونديروا فيديو تاعنا في غدا. يلا البنات، كنا مع واحد من اقوى البوتيكات المتواجد بوهران، مع بوتيك هاله. كنا مع القلب الطيب، كنا مع الفحله. كي نقولوا فحله نقولوا امراة ب10 رجال. alors البنات، وصلنا نهاية هذا اللايف، نلتقي بعد قليل، بعد قليل، لا نمشي بزاف، واحد نص ساعة ولا نلتقي مع بوتيك واحد اخر اللي تحبوا وتموتوا عليه. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونحبكم كاملين. alors les filles، كاع اللي راكم باغيين les modèles وكاع اللي راكم باغيين les couleurs اللي فوتناهم دروك، قارعوا.